السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بونجور ا توتي ا توس. الوغ في هاد الفيديو غادي نكملوا لا لوسون اللي ديجا بدينا ديال لي سورس اي لي ريسبتور دو لا لوميير من بين لي لوسون ديال فيزيك اي شيمي الناس ديال دوزيام اني كوليج. الوغ نكملوا هنايا غادي ندويو على لي سورس بريمير دوريجين، يعني المصدر ولا الاصل ديال دوك المنابع الضوئيه الاوليه اللي ديجا دوينا عليهم وعطينا تعريف عليهم وميزنا بين لي سورس بريمير اي لي سورس سكوندير. الوغ لا يرضي عليكم ديجا خاصكم تشوفوا لا فيديو الاولى على هاد لو كور عاد ديك الساعه الا كنتو كانوا عندكم مشاكل في انكم تميزوا بين لي سورس بريمير اي لي سورس سكوندير. الوغ لي سورس بريمير يقدروا يكونوا دوريجين ناتوريل او بيان دوريجين ارتيفيسيال. داكوغ، يعني يقدر يكون المصدر ديالهم ولا الاصل ديالهم طبيعي، دونك ناتوريل يعني طبيعي، او لا ارتيفيسيال يعني صناعي. تفهمنا؟ شي حاجه طبيعيه هي شي حاجه اللي كنلقاوها في الطبيعه، شي حاجه صناعيه شي حاجه حنا اللي كنصنعوها، الانسان هي اللي هو اللي كيصنعها. داكوغ، الوغ مصدر اولي طبيعي ديال الضوء بحال السولي، ياك، بحال لي زيتوال، بحال ان نكلير هو البرق، ولا لا لاف دان فولكان، يعني اللافا اللي كتكون كتدفق من شي فولكان حتى هي كتعتبر مصدر اولي ديال الضوء، وكيكون لوريجين ديالها الاصل ديالها من الطبيعه. داكوغ. اما لي سورس بريمير دوريجين ارتيفيسيال يعني نقدروا نلقاوهم من اصل صناعي، بحال لي غايون ديال لازر، يعني الاشعه ديال الليزر، بحال ليكرون دو تيليفزيون كتكون جالس كتفرج. دونك ديك الشاشه ديال التلفازه حتى هي راه مصدر طبيعي، مصدر صناعي اولي ديال لا لوميير. اون لامب مصباح، اكران دان تليفون شاشه ديال الهاتف. نمشيو لي سورس سكوندير دوريجين، لوريجين ديال لي سورس سكوندير يقدر تاهم يكونوا دو سورس ناتوريل دوريجين ناتوريل او بيان دوريجين ارتيفيسيال. الوغ لي سورس سكوندير اللي هما من اوريجين ناتوريل بحال لا لون، ياك، بحال القمر. ديجا قلت لكم ان لا لون القمر راه داك الضوء راه ماشي ديالو، انما فقط انعكاس لضوء الشمس. دونك بزاف ديال الناس كيمشيو غالطين. ثم لي بلانيت الكواكب حتى هي كاع الكواكب كيعكسوا الضوء ديال الشمس. لي زيو دو شا يعني العينين ديال شي مشا، مثلا كتكون شي مشا مثلا واقفه، الا وقفت قدام مثلا واحد الطوموبيله والمصابيح الاماميه ديال الطوموبيله شاعلين، دونك كتشوفوا لي زيو ديالها كيكون فيهم واحد الضوء. الو هذيك مصدر نقدروا نعتبروا العينين ديال المشا في هذه الحاله مصدر ضوئي من اصل طبيعي. داكوغ. اما نمشيو للاصل الصناعي غادي نلقاو ميغوار بحال المرايه. داكوغ، المرايه راه كتعكس لنا لا لوميير من غير الضوء الاسود، وهادشي غادي نشوفوه في لا لوسون الماجيه ان شاء الله. لي باج دان رومان، شي روايه، فهمنا الصفحات ديال شي روايه. طابل، واحد لا طابل يعني كيسميوها الطاوله. داكوغ، واحد الطاوله اتسيتيرا. الوغ هادو فقط دي زيكزامبل ديال دي سورس بريمير من اوريجين، من مصدر من اصل طبيعي صناعي، وكذلك لي سورس سكوندير من اصل صناعي او طبيعي. هادشي اللي خاصنا نعرفناه هو انه راه لي سورس سواء كانوا بريمير ولا سكوندير راه يقدروا يكون لوريجين ديالهم طبيعي يعني من الطبيعه، او لا يقدر يكون ارتيفيسيال يعني صناعي. وما هو صناعي ديجا كنظن ديجا درتوه ولا غديروه مازال، ان اي حاجه صناعيه هي اللي كتكون يعني توتالمون انفونتي بار لوم، يعني كتكون مصنعه كليا من طرف الانسان. جو بونس كو درتوه في لي ماتيير اللي هما فاش قريتو لي ماتيير سانتيتيك. الوغ دابا غادي ندوزو لي كونديسيون دو فيزيبيليتي دان اوبجي، يعني شروط الرؤيه ديال واحد لوبجي. الوغ واحد لوبجي انا الا بغيت نشوفو ضروري خاصو يكونوا شروط، ماشي غير غتجي وغتشوف، لا. دونك كاين شروط. اول حاجه غادي ندويو على لي كونديسيون بور فوار اون سورس بريمير. دونك انا باش نشوف واحد المصدر اولي ديال الضوء شنو هو الشرط؟
الوغ شنو قال لي هنايا pour voir une source primaire دونك باش نشوف انايا واحد المصدر اولي ديال الضوء. Alors, il faut que la lumière de la source pénètre dans l'œil de l'observateur. Je vais vous dire هنايا مثلا عندي هنايا هذا هو source primaire ديالي، يعني المصدر الاولي اللي عندي هو السولي. الوغ هاد السولي، هاد الشمس هي مصدر اولي ديال الاضاءه، هادشي اتفقنا عليه. ولكن انايا هاد لوي العين ديالي انايا كملاحظ، داكوغ، انا كملاحظ باش نقدر انا نشوف هاد المصدر الاولي الضوئي، خاص ديك لا لوميير، يعني داك الضوء خاصو يجي ويخترق ليا لوي ديالي، خاصو يخترق ليا العينين ديالي. فمثلا نكون انا عاطيه بالظهر للشمس، عاطيها بالظهر، يعني العينين ديالي ما غاديش يكونوا كيشوفوا، ما تقدرش تحقق الرؤيه هنايا، لان دوك لي غايون سولار ولا داك الضوء اللي خارج من الشمس ما اخترقش ليا العينين ديالي. دونك ملي كنكون مثلا ملي كتكون العين ديالي اون فاس مع داك لو سورس بريمير اللي عندي، كما كان السولي او بيان لي زيتوال ولا لي زيكلير ولا لا لاف كما قلت لكم، ديك لا لوميير، داك الضوء اللي كيخرج من داك السورس بريمير خصو يخترق ليا لوي دو لوبسيرفاتور. الو في هذه الحاله هذه غادي تحقق الرؤيه وغادي تحقق لا فيزيبيليتي ديال داك السورس بريمير. داكوغ. Alors, pour voir une source primaire de lumière, il faut que la lumière de la source pénètre dans l'œil de l'observateur. يعني راه ضروري لرؤية مصدر أولي للضوء يجب يعني على ذلك، يعني داك الضوء أنه يخترق هي pénètre العين ديال l'observateur ديال الملاحظ. داكوغ. الوغ هنايا باش نشوف pour voir une source secondaire، بحال مثلا انا ديجا شرحت لكم، عطيتكم مثال بهذا الستيلو هذا، قلت لكم ان هذا الستيلو هذا il s'agit d'une source secondaire ديال لا لوميير. الوغ انايا باش نقدر نشوف هاد السورس secondaire ديال لا لوميير كاينين دي كونديسيون. الوغ جينيرالمون راه كاينين دو كونديسيون اللي خصهم يتابليكاو، خصهم يكونوا باش انه انايا نقدر نشوف هاد السورس secondaire ديال لا لوميير. الوغ بور فوار ان اوبجي ديفوزيون، هذا كيتسمى ان اوبجي ديفوزيون، يعني واحد الشيء ناشر للضوء. داكوغ. الوغ الفو اوبليغاتوارمون دو كونديسيون، خاص يتحققوا جوج ديال الشروط. الشرط الاول كيل سوا éclairé par une source primaire. الوغ هذا مثلا هذا سي اون سورس سكوندير دو لا لوميير، كل ما كانش مضاء من طرف لا لومب اللي عندي في لا شومبر ديالي، كل ما كانش مضاء من طرف المصباح اللي عندي في لا شومبر، راه ما يمكنش نشوفو. داكوغ، ما يمكنش نشوفو، يعني خصو هو الاول، اول شرط يتحقق ان هاد لوبجي هذا اللي كيتسمى سورس بريمير ولا باردون سورس سكوندير او بيان كيتسمى اوبجي ديفوزيون، خاصو يكون éclairé par une source primaire، يعني خصو يكون مضاء بواسطة مصدر أولي اللي عندي أنايا. مصدر أولي ديالي اللي هو لا لامب اللي هو دوريجين ارتيفيسيال. الوغ هذا هو الشرط الأول. الشرط الثاني la lumière diffusée par l'objet diffusion pénètre l'œil de l'observateur، بمعنى أن ديك الاشياء، داك الضوء، ديك الاشعه الضوئيه، داك الضوء اللي كيجيني من لا لامب خصو يضرب ليا، ملي يضرب ليا في لوبجي ديالي خصو يرجع للوي ويخترقها ليا، سينو ما غاديش تحقق الرؤيه. الا كانت مثلا العينين ديالي كتشوف شي بلاصه واحده اخرى، دونك راه ما يمكنش انه الضوء اللي جاني منشور، يعني نشروا ليا هاد لوبجي هذا، ما يمكنش يخترق ليا لوي ديالي. ها نتوما عندي مثلا هنا السولي ياك، وعندي هنايا لوي. اول حاجه هو ان الضوء كيجي كيخترق لي هاد لوبجي، كيتسمى اوبجي ديفوزيون، باش انه يرجع للعين ديالي ويخترقها. الا داك الضوء اللي جاي من لوبجي الا ما اخترقش ليا لوي، راه ما يمكنش تحقق ليا الرؤيه ديال هاد السورس سكوندير اللي هو في هاد الحاله هاد لوبجي هذا اولا هاد الستيلو هذا. داكوغ. الو جيسبر كو انكم تمكنتوا انه تفهموا هاد لا بارتي ديال لي كونديسيون دو فيزيبيليتي. الوغ باش نشوف انا واحد السورس بريمير، خاص ديك لا لوميير اللي جاتني من داك السورس تخترق ليا عينيا. داكوغ. هادي دون بار. بالنسبه للسورس سكوندير، باش نشوف انا واحد السورس سكوندير يعني ان اوبجي ديفوزيون، خاص اول حاجه خاص داك لوبجي يكون اكليري
من طرف واحد السورس اللي هو بريمير، داكوغ. وكذلك ان ديك لا لوميير اللي كينشرها ليا هاد لو سورس سكوندير، هاد لا سورس سكوندير خاص تخترق ليا باناتر لوي دو لوبسيرفاتور، يعني العين ديال الملاحظ. دابا ندوزو لي ريسبتور دو لا لوميير. دونك جينيرالمون اي اوبجي اللي كيكون حساس سنسيف لا لوميير، راه هذا كيتسمى ريسبتور. تفهمنا؟ دونك كيتسمى ريسبتور. دونك الانواع ديال لي ريسبتور اللي عندنا ريسبتور عندنا دي ريسبتور اللي هما ناتورال، وعندي دي ريسبتور اللي هما ارتيفيسيال. اش كنعني بدي ريسبتور ناتورال؟ يعني طبيعيه، دونك المستقبلات طبيعيه. دونك ريسبتور هو مستقبل، دونك ريسبتور ناتورال مستقبلات طبيعيه اللي من الطبيعه. لوي ديالنا كتعتبر من بين المستقبلات الطبيعيه ديال الضوء. طبيعي وبديهي انه العين ديالنا كتستقبل الضوء، لانه كل ما كانت العين كتستقبل الضوء ما كانش غتحقق الرؤيه بها. Alors la rétine est excitée par la lumière provenant des objets qui pénètrent dans l'œil. بمعنى ان كاينه واحد البلاصه من لوي ديالي كتسمى لا ريتين من بين لي كومبوزون ديال لوي، هي اللي اش كتكون اكسيتي باغ لا لوميير، هي اللي كتخترقها لا لوميير باش انه تحقق عندنا لا فيزيبيليتي والرؤيه ديال الاشياء. ماشي ضروري نديطايو في هذا لو سوجي هذا، داكوغ. لابو، شنو هو لابو؟ هو الجلد، داكوغ. الجلد ديالنا كيكون اكسبوزي، كيكون معرض لاشعه الشمس، ياك. دونك اكسبوزي او رايون سولير فابريك دو لا فيتامين دي. دونك في اللي قلت لكم كمعلومه ان الشمس، الاشعه ديال الشمس كتحتوي على الفيتامين دي، كتخلينا انه نستافدوا من لا فيتامين دي اللي كيكون ضروري لابو ديالنا، وكيحمينا من بزاف ديال الامراض. وبالنسبه للناس اللي كيكون عندهم نقص في الفيتامين دي فكيكون عندهم امراض جلديه، دي مالادي كوتاني بحال الكزيما مثلا. ثم عندي لي بلونت. اش كدير لي بلونت؟ شنو هي الحاجه ديال لي بلونت بلا لوميير؟ لي بلونت هما سو سون دي ريسبتور، يعني مستقبلات. كل ما كانوش دي ريسبتور ما غاديش يديروا لينا لا فابريكاسيون ديال ولا لا فورماسيون ديال لا ماتيير اورغانيك. شنو عندي هنا؟ لي فوي دو بلونت فيرت il se produit une réaction de photosynthèse. كتكون عندي واحد البلونت، ياك. وهاد لا بلونت هادي كيكونوا عندها دي فوي، يعني الاوراق. هاد الاوراق ديالها خصهم يستقبلوا ليا الاشعه الشمسيه بالضبط. لا كندوي على لا لوميير، خصها الاضاءه تجيها من الشمس. دونك هاد الشمس هادي كترسل ليها الاضاءه ابار دوك لي كونديسيون الاخرين ديال لا فورماسيون ديال لا فوتوسينثيز اللي ديجا شفتو في الاس في تي العام اللي فات. اللي كيهمني هنايا هو ان هاد لي فوي هما اللي كيستقبلوا ليا الضوء، لا لوميير اللي كتجيني من لو سوليي، باش انه يديروا لا فورماسيون ديال لا ماتيير اورغانيك. فبالتالي لي فوي كيتعتبروا دي ريسبتور، يعني مستقبلات ديال لا لوميير اللي كتجيهم من هاد السورس بريمير دوريجين ناتوريل اللي هو لو سوليي، داكوغ. مزيان. ثم عندي دي ريسبتور ارتيفيسيال، كما عندي ناتوريل يعني من اصل طبيعي، راه عندي ارتيفيسيال اللي هي من اصل صناعي. عندي دي سوبستانس شيميك، مواد كيميائيه بحال كلوريور دارجون اللي هي كلورور الفضه. كلورور الفضه هي واحد الماده كيميائيه اللي اللون ديالها ابيض. دونك اللون ديالها ابيض، واحد الماده كيميائيه اللون ديالها ابيض. بمجرد ما كتعرض لا لوميير، بمجرد ما كنحطها في شي بلاصه فيها الضوء، النوارسي يعني كتولي نوار، كتكحل. ديك الماده كتولي كحله، بمعنى انها كتعتبر مستقبل ضوئي. كل ما استقبلتش ليا الضوء ما كانتش غادي تاثر بلا لوميير، وغيتبدل اللون ديالها وغادي يولي اللون ديالها اسود. تفهمنا؟ داكشي علاش اعتبرناها ريسبتور ارتيفيسيال. وعندنا كذلك دي سيلول فوتوفولتايك. تبعوا معايا هنايا عندي واحد لا سيلول فوتو الكتريك، واحد الخليه كهرو ضوئيه. الوغ هاد الخليه هذه في الاول درتها في الداره الكهربائيه اللي فيها واحد لا لومب هنايا، واحد المصباح. ثم من بعد ما طرا والو، ملي ركبت هاد لا سيلول ما طرا حتى شي حاجه، ما كاين حتى شي تغيير. ولكن بمجرد ما سلطت الضوء على هاد لا سيلول فوتو الكتريك،
لا لامب اش وقع ليها، لا لامب شعلات، فهمنا، توهج المصباح كما كتقولوا. اشنو كيعني هذا؟ كيعني ان هاد لا لوميير هادي خلات هاد لا سيلول انه تولد ليا الالكتريسيتي، يعني الكهرباء، باش انه يكون عندي واحد لو كورون الكتريك، تولد لي واحد التيار كهربائي باش يخلي هاد المصباح هذا يشتغل. لان هاد المصباح ما يمكنش يشعل الا ما كانش واحد لو كورون الكتريك، يعني واحد التيار كهربائي كيدور في هاد الدار هادي. دونك بما ان هاد السيلول فوتو الكتريك استجابت لا لوميير، بمعنى انه ولدت، دونك كون ما استجابتش لا لوميير، كون ما اثرتش عليها لا لوميير، ما كانش غادي دير ليا لو كونغ الكتريك، وبالتالي غادي يتوهج ليا المصباح. بالتالي فراه هي il دان récepteur artificiel de la lumière. الوغ حتى لهنايا غنكونوا سالينا لا فيديو ديالنا وسالينا معاه لا لوسون ديالنا. ميرسي دو فوتر اتونسيون، كنتمنى انكم تكونوا تمكنتوا انه تفهموا لا لوسون. ميرسي دو فوتر اتونسيون، على بروشين فيديو ان شاء الله الرحمن. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.